السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع اليوم إن في شيء ممكن نكون شايفينه شيء عادي إننا مش نعمله، وده شيء بيعتبر عند ربنا عز وجل استكبار. يا ترى إيه الشيء ده؟ هو عدم دعائك إلى الله والتذلل إلى الله. تعرف إن الدعاء إلى الله والتذلل لله سبحانه وتعالى عبادة، عبادة لله. والأدلة إن الدعاء من العبادة هو القرآن في سورة غافر. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. لازم دايما تدعي إلى الله وتتذلل إلى الله ولا تترك الدعاء، فهو عبادة يقربك إلى الله. اللهم تقبل دعاءنا واغفر لنا وارحمنا فأنت أرحم الراحمين.